أسعد الله أوقاتكم بكل خير، ومرحبا بكم في لقاء متجدد مع علم من المساجد ومسجد آخر في مكان آخر من العالم. هذه المرة سوف نتحدث عن مركز الأميرة زفيرة في البوسنة. زفيرة أو زاهرة، يعني الأسماء هنا تتشابه حقيقة، لكن المعروف أن هذا المركز يدعى مركز الأميرة زفيرة بالبوسنة. هو حقيقة مركز عملاق يعبر عن التحولات الكبرى التي يعني يعيشها المسجد والمراكز الإسلامية خصوصا في أوروبا وبعض مناطق العالم، حيث أصبحت عبارة عن مراكز متعددة الوظائف، متعددة الأغراض، متعددة المنافع. المركز يعني تبلغ مساحته 14,000 متر، صمم بشكل يعني حديث، يذكرنا بعمارة يعني التسعينات وبداية القرن ال21. طبعا المركز انتهى البناء منه في عام 2000، وهو يعني مما يعني أن التصميم حقيقة هو وليد التسعينات من القرن الماضي، وهو يعبر حقيقة عن هذه العمارة المبنية على النسب والمبنية على الترابط الحركي والبصري. تظهر المكونات يعني الأسطوانية الدائرية لهذا المركز لتترابط مع بعضها البعض من خلال مسارات حركية مرتبطة بأفنية. حقيقة هذه العمارة التي يعني بتنا نفتقدها في يعني هذا العصر، ربما لم تعد يعني منتشرة بما فيه الكفاية، ولم تعد مطلوبة في وقتنا الحاضر، لكنها يعني في هذا المركز تعكس بعض القيم الفراغية وبعض القيم البصرية البسيطة، من جهة من ناحية التكوين البصري ومن ناحية فهم اللغة البصرية والتعامل معها بيسر وسهولة، والتعقيد الفراغي المبني على يعني تعدد الوظائف التي يحتويها هذا المركز. نبدأ بالمسجد، لأنه المركز حقيقة يحتوي على عدد كبير من الوظائف، لكن المسجد هو تكوين أسطواني يعني يحتوي قاعة الصلاة المكعبة الشكل المربعة المسقط. يتقدم يعني قاعة الصلاة الجزء المكون للدائرة كمدخل للمسجد، يوجد فيه بعض الخدمات، ربما يعني يحتوي على صناديق الأحذية للمصلين، بالإضافة إلى فراغ تجمع أشبه بما يكون البهو الذي يتقدم قاعة الصلاة ويستخدم يعني للصلاة أثناء المناسبات ويعني الازدحام. قاعة الصلاة مربعة الشكل مرتفعة تبرز عن التكوين الأسطواني بقبتها الظاهرة. يوجد هناك طابق مسروق ميزانين يستخدم للنساء. والتكوين بشكله العام يعني يبدو هو إعادة تفسير للمسجد العثماني. المئذنة شبه عثمانية، وإن كانت تحاول أن تخرج عن السياق التاريخي. القبة شبه عثمانية مع وجود 3 قبب في بهو أو مدخل المسجد. يتقدم جدار القبلة كذلك فناء يكمل التكوين الأسطواني، حيث أن المكعب يترك فضاء يستخدم كحديقة أو كفناء يعني أخضر مفتوح على السماء، وتستكمل الأسطوانة يعني شكلها الدائري من خلال المدرسة الدينية المتعددة الطوابق ذات الفصول والممر المفتوح الذي يطل على الفناء. هذا التكوين بشكل عام يعني مكون المسجد الأساسي أو أسطوانة المسجد. لكن حقيقة يتقدم هذه الأسطوانة ساحة كبيرة جدا تعتبر هي الفناء الخارجي ل يعني قاعة الصلاة،
وهي يعني فناء يتقدم البوابات الرئيسية للمسجد المواجهة للمحراب مباشرة، بينما يوجد هناك مداخل مباشرة للفناء الآخر الذي يقع خلف جدار القبلة، لأن هذا الفناء حقيقة يتصل بباقي مكونات المركز. حقيقة يعني ما يميز هذا المركز في واقع الأمر هو هذا التعقيد الوظيفي، وهذه العلاقات الفراغية البسيطة، وهذه المسارات الحركية الخارجية. يتحول الممر إلى تكوين شبه منحرف أو شبه مثلث مشطوف أو مقطوع الرأس، جزء منه للحركة وجزء منه كوظائف يعني تخدم هذا المركز. يقود هذا الممر إلى المسرح الخارجي، المسرح الأمفيثياتر، ويبدو أن يعني هذا المركز كونه يعني يخدم المجتمع المحلي بشكل كامل، وتوجد فيه نشاطات متعددة ثقافية واجتماعية وفنية، بالإضافة إلى النشاط الديني الأساسي، ويعني يعتبر ملتقى للحياة اليومية. لذلك يوجد هناك مسرح، ويوجد هناك مكتبة، ويوجد هناك يعني وظائف متعددة. يعني هذه الوظائف تتشكل على شكل اسطوانة أخرى أكبر ربما من اسطوانة المسجد، لكنها أقل تأثير يعني من الناحية البصرية، كون المسجد هو الذي يستحوذ على الدلالة البصرية، وهو المكون الأيقوني في هذا المركز. لكن الوظائف الأخرى حقيقة هي وظائف مترابطة متداخلة، تقود يعني إلى بعضها البعض، وتدفع بالجمهور المستخدم لهذا المركز إلى الفناء الأخضر الذي يتقدم جدار القبلة، ليكون يعني هناك فرصة للدخول إلى قاعة الصلاة. هذا الترابط وهذا التواصل قد يثير بعض التساؤل، حيث أنه لم يكن هناك يعني من المعتاد في المساجد التاريخية أن تكون الخدمات خلف جدار القبلة. غالبا أغلب الخدمات تتقدم يعني المسجد، ويعني تكون قبل يعني مواجهة لجدار القبلة، ولا يكون هناك أي شيء يعني وظيفي ويعني بعد يعني جدار القبلة. لكن في هذا المركز الوضع هنا مختلف، قد يثير الجدل، وربما يعني نتحدث يعني في الدقائق المتبقية عن هذا الجدل، كون أن أغلب الخدمات الوظيفية وضعت بعد جدار القبلة، وهي مرتبطة بالفناء الذي تشكله اسطوانة المسجد، الفناء الأخضر الذي يقع خلف جدار القبلة ويعني تشكله اسطوانة المسجد. هنا يبدو أن الفكرة مختلفة، تختلف عن يعني السياقات التاريخية التي اعتدنا عليها في عمارة المساجد، لكنها يعني سياقات يعني قد تكون مقبولة، حيث أن سهولة الوصول لقاعة الصلاة يعني متاحة للجميع، إضافة إلى أنه يعني التكوين كونه تكوين داخلي هو تكوين مترابط، ويعني يشار حتى للوظائف الأخرى يعني بوجود المسجد. يعني المسجد هو الذي يعرف جميع الوظائف الأخرى، يعرف المسرح، يعرف المدرسة، يعرف الوظائف الأخرى، المطاعم، القاعة المتعددة الأغراض، جميعها حقيقة ترتبط بوجود المسجد وبدلالته البصرية والثقافية. وبالتالي كون هذه الوظائف خلف جدار القبلة أو قبل مدخل المسجد، في اعتقادي أنها تؤدي نفس الهدف ونفس الغرض. لكن بشكل عام يعني يمكن أن نصف هذا المسجد من الناحية البصرية أنه يعني حداثي محلي، يعني ذو نهايات مفتوحة، يعيد تفسير العمارة المحلية بأسلوب حداثي مختلف عن القص واللصق، عن الاستنساخ، لكنه حقيقة ينتمي إلى المكان
بارتباطاته التاريخية، وينتمي إلى يعني روح العصر الذي بني فيه بتكويناته الحديثة والمعاصرة. هذا ما يمكن أن نصف به هذا المركز، ونلتقي بإذن الله تعالى مع مسجد آخر في مكان آخر من العالم، وتقبلوا خالص تحياتي.